Les élèves de la première année bac, bonjour. Alors, Antigone, la confrontation entre Antigone et son oncle le roi Créon. Là, je dis que la confrontation, là, je dis que la tirade leader le roi Créon, Antigone, باش يقنعها pour renoncer à son projet de l'enterrement de son frère Polynice. يعني بقى معاه في مواجهه طويله باش يحاول يقنعها ان تراجع على الفكره ديالها على المشروع ديالها المشروع اللي عند أنتيغون وان باغا تدفن خوها كوت كوت. الوغ كيحاول بهذيك المواجهه الطويله اللي دار معاها باش يحاول يقنعها انها تحيد من بالها الفكره ديال لونتيرمون ديال الدفن ديال بولينيس. الوغ وصلنا لا باج 73 Antigone. La page 73. Alors, le roi Créon la regarde en silence. Les deux répliques الخرانيين الجمل الحوارية الخرانيين في la page 73. Alors, هنا Créon la regarde en silence. باقين في ديك la situation de calme, ديك الوضعية ديال الهدوء مع بعضياتهم. Créon la regarde en silence. Créon ينظر إليها بصمت. Tu as donc bien envie de mourir? انتي لك إذن رغبة في الموت. Tu as déjà l'air d'un petit gibier pris. شرحنا هاد لا فراز فاش قال لها بديتي كتباني بحال شي جيبيي بري. جيبيي قلنا ديك الطريده ولا ديك الفريسه اللي كتصيد اللي كيصيدها الصياد. الوغ هنا قارن لينا لو روا كريون أنتيغون ملي تشدات لثاني مره بحال شي جيبيي بري يعني بحال شي طريده ولا فريسه شدوها وشكون اللي شدها الحراس بثلاثه اللي كانوا حارسين لو كور دو بولينيس. الوغ أنتيغون شنو قالت له ne vous attendrissez pas sur moi. Ne vous attendrissez pas sur moi. لا تشفق علي ما تحنش فيا داكشي اللي قدرتي ديرو ما تكونش خواف. faites comme moi اعمل مثلي. alors هنا faites نتا كريون دير بحالي c'est une comparaison قارنت خالها كريون بها بداكشي اللي قدرات أنتيغون البطله ديرو. alors faites ce que vous avez à faire. اعمل ما لك أن تفعله دير داكشي اللي خاصك دير. alors mais si vous êtes un être humain إن كنت كائنا بشريا إلا كنتي كائن بشري كنتي بنادم دير داكشي اللي خاصك دير. faites-le vite اعمله بسرعة. voilà tout ce que je vous demande. ها هو كل ما سأطلب منك أو كل ما أطلب منك. je n'aurai pas du courage éternellement. je n'aurai pas le courage éternellement. ما غاديش تكون عندي واحد الشجاعه ابديه. الا كانت عندي الشجاعه دابا من بعد ربما ما تقدرش تكون عندي. قالت له راه ما غاديش تكون عندي شي شجاعه éternellement ابديه. سي فري هذا صحيح. alors le roi Créon se rapproche. alors اقترب منها. اذا هنا كريون قرب من أنتيغون. غادي نشوفوا اش من وضعيه غادي تبدا. Je veux te sauver Antigone. قال له أريد أن أنقذك يا أنتيغون. أنتيغون قالت له vous êtes le roi. أنت راك الملك أنت سيد الموقف تقدر تنقذني لأن أنت الملك على الشعب أنت السيد دير راك تقدر تنقذني. ولكن ما عندوش الشجاعة كيخاف من الشعب اللي قالها له الشعب كيديرها لو روا كريون. vous pouvez tout. vous êtes le roi تستطيع كل شيء. vous pouvez tout mais cela vous ne le pouvez pas. ولكن هذا لا تستطيعه يعني ما تقدرش دير هذا الشيء. انت الملك كريون تقدر دير كل شيء الا انك تنقذني. علاش ما يقدرش ينقذها؟ لان تيخاف من الشعب. لا الشعب عرف راه أنتيغون هي اللي دفنات خوها بولينيس غادي يجي الشعب يهجم على لو روا كريون في القصر ديالو غيقول له طبق القانون في أنتيغون لا نياس ديالك بنت اختك. كريون قال لها tu crois تعتقدين أتظنين أنني ما غنقدرش نديرها. أنتيغون ني مو سوفي قالت له ما تقدر لا أن تنقذني وي فوالا مو سوفي ما تقدر قالت له لا تنقذني ني مو كونتراندر ولا أن تمنعني ما تقدر تنقذني من الموت وما تقدرش تمنعني من الدفن. كريون أورغيوز ذات نفس عزيزة يعني عزيزة النفس عندك الأنفة عندك عزة النفس. بتيت أوديب أيتها الصغيرة أوديب. إذا هنا فاش يقول لها بنت أوديب قال لها الصغيرة أوديب
بدات يشبهها بباها، لان اوديب ملي عرف راسو راه هو اللي قتل باه، وان ديك المراه اللي ولد منها 4 راها مو عزه النفس ما خلاتوش يعيش، انتقم من نفسه. وهنا اونتيغون بحال باها ملي عرفت ان خوها ما مدفونش حاولت دفنو 2 فوا واخا ان العقاب هو الموت. اذا عزه النفس في اوديب وفي بنته اونتيغون. داكشي علاش شبه لينا اوديب، شبه لنا لو روا كريون اونتيغون بباها اوديب. اذا هنا سي اون ميتافور، تشبيه ديال اونتيغون بباها فاش قال بيتيت اوديب، سي اون ميتافور تشبيه. Antigone, vous pouvez seulement me faire mourir. قالت له غتقدر فقط تقتلني، ما غتقدرش تنقذني، ما غتقدرش تمنعني من الدفن. اذا غتقدر فقط تقتلني، لاش يقتلها باش يرضي الشعب صافي، باش ما يرضيش نفسه، لان ما عندوش سلطه على نفسه باش يرضي نفسه، لان الشعب هو اللي كيامر الملك اشنو خاصو يدير. قالت له غتقدر فقط تقتلني. Vous pouvez seulement me faire mourir, créant, et si je te fais torturer, وإن عذبتك، يعني إلا ما قتلتكش وغير عذبتك. alors أنتيغون اش قالت له؟ pourquoi؟ لماذا؟ علاش باغي تعذبني؟ pour que je pleure لكي أبكي، que je demande grâce لكي أطلب منك العفو، pour que je jure لكي أقسم، tout ce qu'on voudra لكي أقسم بما تريد. alors tout ce qu'on voudra يعني باش نقسم بداك الشيء اللي بغيتو، et que je recommence واعيد من جديد. يعني لاش باغي تعذبني؟ باش نبكي ونطلب منك العفو ونقسم لك اننا غندير داك الشيء اللي بغيتو. alors قالت له et je recommence après، وغادي نعاود. اشنو recommencer quoi؟ l'enterrement، غادي تعاود الدفن. قالت له غادي نعاود après بعد ذلك quand je n'aurai plus mal، حينما لا أحس مرة أخرى بالألم. Crayon lui serre le bras. إذا هنا Crayon غادي يدير الدور ديال الملك وغادي يبدا لا سيتياسيون دو فيولونس، مرحلة وضعية العنف. إذا في الأول كانت سيتياسيون دو كالم، دابا غتبدا لا سيتياسيون دو فيولونس. باش بدا لنا لا سيتياسيون دو فيولونس بانت لينا في لا ديداسكالي، فاش قال لك جون انوي المؤلف لوتور قال لك كريون، وصف لينا كريون اشنو دار. قال لك لوي سير لو بغا، زير ليها على دراعها. لوي سير لو بغا سي سيتياسيون دو فيولونس. قال لها زير لي على دراعها، قال لها ايكوت موا بيان، اسمعيني جيدا، جي لو موفي رول، عندي الدور السيء. اين دور سيء؟ دور ديال الملك ان يطبق فيها القانون. سي انتوندو، تسمعين؟ et tu as le bon، ولكن الجيد le bon، le renvoie au rôle. قال لنا عندي الدور السيء وانت عندك الدور الجيد، antithèse. alors فكرة وضدها le bon et le mauvais c'est l'antithèse. et tu le sens، راك حاسه بهذا الشيء، حاسه بان عندي الدور السيء وعندك الدور الجيد. mais n'en profite de même pas trop، ولكن لا تستغل هذا على كل حال بطريقة كثيرة، لا تستغل هذا كثيرا. petite peste، أيتها الطاعون الصغير، طاعون صغير على أنتيغون، لأن طعناته في نفسيته مواجهة، ما تنازلاتش له، ما بغاش تسمع له، ما بغاش تطيع له، كانت تيتو، كانت عنيدة. alors أنتيغون c'est une héroïne بطلة تيتو. تيتو ça veut dire عنيدة، ما بغاش تسمع داك الشيء اللي كيقول لها خالها الملك، لأن ما كيناسبش كرامتها. si j'étais une bonne brute ordinaire إن كنت، alors si j'étais une bonne brute ordinaire de tyran إن كنت متسلط أو سلطان عادي متوحش، يعني tyran متسلط عادي متوحش، ordinaire عادي، brute متوحش غير مثقف غير واعي، tyran alors متسلط. il y aurait déjà longtemps، كان سيكون من مدة طويلة، quand t'aurais arraché la langue، كنت متسلط أنني من مدة طويلة كنت غنقلع لك la langue، arracher la langue، نقطع لك لسانك، نقلع لك لسانك باش ما تعترفيش بأنك راك انت اللي دفنتي خوك. هادشي كله كيديروا
باش ما تسمعش بلا راه أنتيغون هي اللي دفنات خوها بولينيس. arracher la langue, tirer les membres ونجر لك الأعضاء ديالك. tirer les membres يعني قطع ليها الأعضاء ديالها les membres. au tenaille باش غادي يقطع ليها الأعضاء ديالها بالتناي. alors tenaille لقات يعني ملاقيط يعني شي لقات ويقطع ليها les membres ديالها. au jeter dans un trou أو أرميكي في حفرة. mais tu vois dans mes yeux ولكن ترين في عيني quelque chose qui hésite. ترين في عيني شيئا يتردد يعني كنتردد انا ما بغيتش ندير لك هادشي اللي قلت لك دابا. tu vois que je te laisse parler. ترين انني تركتك تتكلمين قال خليتك كتهضري بدل ما نعيط للحراس يديو كيطبقوا فيك القانون. te laisse parler au lieu d'appeler mes soldats. تركتك تتكلمين au lieu بدل أن أنادي mes soldats. les soldats هما العساكر. قال بدل ما نعيط على العساكر ديالي خليتك كتهضري. d'appeler mes soldats alors tu nargues. إذا كتواجهيني في هادشي اللي درتي. tu attaques. l'attaque كتاكي شي حد كتدافع وكتهاجمو تهاجمين. tant que tu peux ما استطعتي تهاجمين ما استطعتي tant que tu peux. où veux-tu en venir petite furie. إلى أين تريدين الوصول أيتها المخيفة الصغيرة الساحرة الصغيرة. إذا هنا كيعطيها تشبيه مرة شبهها لنا ببيست مرة شبهها لنا فيري. alors furie مخيفة. أنتيغون قالت له lâche-moi vous me faites mal au bras avec votre main. طلقني راك ألمتيني في دراعي بيدك. lâche-moi اتركني vous me faites mal تؤلمني au bras في دراعي avec votre main بيدك. alors crayon qui serre plus fort. crayon كيزير بقوة كيسير plus fort كيزير عليها بقوة. non قال لا moi je suis le plus fort comme ça. alors moi je suis le plus fort comme cela. أنا الأقوى هكذا. باش أقوى الملك بالعنف ماشي أقوى بالوعي ولا بالجرأة ولا بالشجاعة. أقوى غير بالعنف تيلوي لي دراعها. alors قال لها moi je suis le plus fort comme ça. لا ما نطلقكش أنا الأقوى هكذا. j'en profite aussi. انا كنستغل هادشي نستغل القوه ديالي. انت كتستغلي العناد ديالك انا كنستغل القوه ديالي. أنتيغون pousse un petit cri. أنتيغون اخرجت صرخه صغيره ملي زير لي على دراعها قالت اي. اخرجت صرخه صغيره اي. crayon dans les yeux rit. crayon الذي عينيه تضحكان. les yeux rit. alors هنا عندنا واحد لا فيغور دو ستيل في لا ديداسكالي. لي زيو ري. الوغ الانسان هو اللي كيضحك من لا بوش ديالو ولكن لي زيو ري نقدروا نقولوا ان بيرسونيفيكاسيون عطانا التصرف ديال الانسان ككل العين او اللي عطانا جزء من الكل غنقولوا سينيكدوك. الوغ سينيكدوك جزء من الكل او لا بيرسونيفيكاسيون. سي peut-être ce que je devrais faire. هذا ربما ما يجب أن أفعله. هادشي اللي خاصني ندير يعني نعنفك وتألمي. c'est peut-être ربما ce que je devrais faire ما يجب أن أفعل. après tout بعد كل شيء. tout simplement فقط te tordre le poignet. فقط أنني ألوي le poignet المعصم ديالك. هذا هو le poignet اللي كنقولوا حنا هذا البواني يعني المعصم ولا نلوي لك المعصم ديالك. te tirer les cheveux نجر لك شعرك. comme on fait aux filles مثل ما يفعلون للبنات dans les jeux في الألعاب. يعني نلوي لك المعصم ديالك ولا نجر لك شعرك كما كيديروا للبنات في الألعاب. voilà هنا c'est une comparaison comme هنا عطانا لوتور جان انويل عطانا لا ديداسكالي ديال لو روا كريون كيفاش دايره لا سيتوياسيون ديالو سور سين كيفاش دايره الوضعيه ديالو فوق الخشبه. il la regarde encore لا ينظر اليها لا زال ينظر اليها. il redevient grave أصبح وجهه حاد
يعني ما بقاش وجهه سامبل بسيط عادي، الوجه ديالو غراف حده. il lui dit tout près، قال لها عن قرب، قرب لعندها وهضر معها. je suis ton oncle، انا خالك. c'est entendu، تسمعين، mais nous ne sommes pas tendres، ولكن لسنا حنونين les uns pour les autres. انا راه خالك واش كتسمعي، ولكن حنا ما حنانش الواحد على الاخر. pour les autres dans la famille في العائله. cela ne te semble pas drôle، الا يبدو لك هذا غريبا. tout de même على كل حال ce roi bafoué، هذا الملك الحقير على راسو، شبه راسو بملك حقير، لان انتيغون مبغاش تسمع له وبقات يحاول يقنعها، يعني خدا معها وقت طويل يقنعها، رد راسو حقير لان ما سمعتلوش حتى قراتو. ce roi bafoué، هذا الملك الحقير كي تيكوت، الذي يستمع إليك. ce vieux homme، هذا الرجل العجوز، لأن le roi crayon c'est un vieux، رجل عجوز، ملك عجوز. ce vieux homme qui peut tout، الذي يستطيع كل شيء. et qui en a vu tuer d'autres، والذي رأى قتل آخرين، يعني شاف بزاف ديال الحوايج، يقدر يدير بزاف ديال الحوايج وشاف القتل ديال ناس آخرين. d'autres je t'assure أؤكد لك est d'aussi attendrissant que toi. alors أستطيع، alors qui peut tout et qui a vu tuer d'autres، الذي رأى قتل آخرين. je t'assure أؤكد لك est d'aussi attendrissant que toi، وأنا أكثر حنان منك، يعني شاف راسو ان le roi crayon اكثر حنان من Antigone. alors aussi que c'est la comparaison، aussi que c'est un outil de comparaison، la phrase c'est la comparaison. et qu'il a، والذي هو هنا، انا هنا كاين. à se donner toute cette peine، اعطي لنفسي كل هذه المعاناه، يعني كنعاني باش نسمع لك وباش نقنعك. pour essayer de t'empêcher de mourir، لكي احاول ان امنعك من الموت. Antigone après un temps، بعد وقت. vous serrez trop، قالت له راك كتلوي ليا بزاف، كتزير. serré كنقولوا احنا بالدارجه، درناها احنا كلمه عندنا كنهضروا بها، كنقولوا زير سي serré. قالت له vous serrez trop، راك كتزير بزاف. maintenant الان cela ne me fait même plus mal، هذا لم يعد يؤلمني، راك كتزير بزاف حتى انك ما بقيتيش كتألمني من كثره الزيار. je n'ai plus de bras، لم يعد لي ذراع. alors من كثرة الآلام لم يعد لي ذراع. اش من فيغور دو ستيل، سي ليبربول، مبالغة في التعبير. من كثرة الألم ديال لويان اللي كيلوي ليها، اللي كيزير ليها ذراعها، قالت له ما بقاش عندي ذراع، ما بقاتش كتحس بذراعها، سي ليبربول. crayon la regarde et la lâche، crayon ينظر إليها وتركها، طلقها. avec un petit sourire il murmure، تركها بابتسامة صغيرة وهمس. Dieu sait pourtant si j'ai autre chose à faire. alors قال لها الله يعلم على كل حال أنني عندي شيء آخر أعمله aujourd'hui اليوم. voilà mais je vais tout de même، ولكن على كل حال je vais tout de même perdre، ولكن على كل حال سأضيع le temps، الوقت. يعني عنده، هو راه مالك، عنده شغال اخرى، عنده شؤون اخرى، عنده دي زافير اخرى ديال الملك، ولكن قال لها باغي نضيع معك الوقت، نسمع لك ونقنعك باش تراجعي على فكره الدفن. de temps qu'il faudra et te sauver، يعني غنضيع الوقت الذي يجب وانقذك. petite peste، ايها الطاعون الصغير. elle l'a fait asseoir sur une chaise، أجلسها على كرسي au milieu de la pièce، وسط القاعة، يعني جلسها على كرسي وسط القاعة. لاش جلسها؟ باش يبدا الإقناع من جديد، باش يتوجد الإقناع ديال أنتيغون أنها تنكر راه دفنات خوها بولينيس. alors il enlève sa veste، حيد الفيسة ديالو. alors حيد الفيسة ديالو باش يتهيأ الإقناع أكثر من الإقناع باش بدا في الأول ديال لاسين. il s'avance vers elle، تقدم نحوها. elle s'avance vers elle، تقدم نحوها. lourd، مثقل، حس بلا فاتيغ، عياتو تعباتو. puissant، قوي. en bras de chemise، alors en bras de chemise يعني طوى لي مانش ديال لا شوميز ديالو، حيد الفيسا وطوى لي مانش ديال لا شوميز باش يتوجد ليها الاقناع.
au lendemain d'une révolution ratée قال لك في الغد ديال واحد ثورة غاتي مفوتة يعني فوتناها يعني زقلناها. il y a du pain sur la planche هناك خبز في الخشبة. je te l'assure أؤكد لك هذا mais les affaires urgentes ولكن الأعمال المسرعة attendront تنتظر. je ne peux pas te laisser mourir. لا أستطيع أن أتركك تموتين dans une histoire de politique في قصة سياسية. alors l'histoire de politique قصة سياسية أن الخوت تقاتلوا على الملك، أن هو أنتيغون بغات تدفن خوها باش تنقذ الشرف ديال العائلة، أن خوتها كانوا ما كيتعاملوش مزيان مع باهم. هادشي كله لو روا كرايون غادي يقولوا لأنتيغون، غادي يفضح ليها السر ديال خوتها بجوج باش تكرههم، باش تراجع على فكرة الدفن. ألا فاش غادي يجبد ليها الأسرار ديال خوتها السيئين، أن خوها بولينيس كان ضرب باه أوديب نيفو حتى سالو الدم وبكى أوديب، أن فاش رسلو هو باش غادي يعاقبوا باه أوديب فاش كان حي غادي يرسلوا للعسكر، وبولينيس فاش كان في العسكر غادي يرسل رجال يخلصهم يقول لهم سيروا ديروا المطاردة للبا ملي تشدوه قتلوه وها الفلوس. وأن خوها إتيوكل اللي كان هو شد الملك وما بغاش يدوزوا الخو على داكشي علاش تقاتلوا، كان بغى يبيع مملكة تاب اللي يدفع أكثر. إذا خوتها بجوج كانت عندهم أسرار، قصص فيها أسرار سيئة. غادي يحاول لو روا كرايون باش يقول هاد الأسرار لأنتيغون باش تكره خوتها وتراجع للدفن. غادي تراجع للدفن، ولكن لو روا كرايون غادي يقول واحد الكلمة اللي ماشي هذيك هو وقتها، ماشي ديك المناسبة ديالها، غتخلي أنتيغون تقلب على خالها الملك وترجع الفكرة ديال لونتيرمون ديال خوها بولينيس. الوغ غادي نوقفوا هنا وغادي نكمل لكم لا سين ابري، لان قلنا ان لا سين ديال لا كونفرونطاسيون انتر لو روا كرايون اي سا نيس أنتيغون كانت طويله، كانت اون لونغ سين. غادي نوقف الفيديو هنا. الفيديو اللي غادي ننزل موراه غادي يكون لو ديرني جور دا كونداني. غنكمل لكم لو شابيتر نيميرو 22 اللي تا هو من لي شابيتر لي طوال في لو ديرني جور دا كونداني. بيزو. الوغ ا توت ا لور.